هموم الحياة جبال ثقال، ولكن بذكرك همي يزول. فعند الحديث عن المصطفى لساني وثغري صفي جميل، لساني وثغري صفي جميل. إذا اسود وجهي بليل الذنوب، فعند اتباعك طرفي كحيل. وإن خارج اسمي بدنيا السراب، وأحسست أني أريد الرحيل، وأحسست أني أريد الرحيل. تصبرت أن بصدق المتاب سننسى جراحا برؤيا الرسول. فمن نهجك الحق تزهو الحياة، وتشفى لعمري سقام الجهول، وتشفى لعمري سقام الجهول. وإنا بلاف لذاك اللقاء، على الحوض ورد لقلب عليل، مع الصحب والآل جيل الكرام. إلهي أعنا